صباح الخير، صباح النور، صباح الياسمين. واش راكم؟ واش احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وما يخصكم خير ان شاء الله. Alors اليوم نهار جديد، فيديو جديد. اليوم جيتكم بمشترياتي البسيطة اللي شريتها من Action franchement، وكاين واحد un coup de cœur ان شاء الله غادي يعجبكم. خليكم معنا و vous allez يعني غادي نعطيكم كاع الاثمنه و surtout le coup de cœur اللي غادي نهضر لكم عليه. Alors كيما قلت لكم le coup de cœur تاع هاد الفيديو franchement هاد ال photophore miroir اللي لقيته عند اكسيون بواحد الثمن ولا اروع. كما راكم تشوفوا فيه، هو فيه هادوك ثلاثة الداخل و le reste كلشي en miroir. يعني شوفوا كما تشوفوا هكذا sur le côté on dirait qu'il y en a plusieurs وهما كاين غير ثلاثة. Franchement شباب بزاف، عجبني بزاف. بغيت ندي منه plusieurs، يعني بغيت ندي منه زوج ولكن ما لقيت، c'était le dernier. والثمن تاعه 6.95 البنات، 6.95 c'est vraiment donné. وديت معاه هاد la boîte تاع les bougies اللي عجبتني تاني، les couleurs غادي يجو شابين معاه. Alors c'est des bougies de luxe فيها 50 pièces و l'odeur c'est vanille. Alors الثمن تاع هاد les bougies c'est 3.33. Alors هنا en premier سييت هادو les blanches، voilà جاو شابين، يعني جاو حاجة انيقه كيما نقولوا. وهاد ال photophore يعني تقدروا تستعملوه dans les chambres، dans الصالون، dans la salle de bain، يعني فين ما حبيتو تقدروا تستعملوه. وهنا غادي نسيي مع les roses، مع les هاد les bougies roses، وعطوني الراي تاعكم. انا j'ai une préférence pour هاد les bougies roses، جاو شابين بزاف. Je sais pas نتوما الا كان يعجبوكم هادوك les blanches ولا هادو les roses، خلوا لي الراي تاعكم في ال commentaire. Voilà franchement عجبني بزاف بزاف بزاف. والثمن تاعه كيما قلت لكم 6.95. والله يعني جابوهم، شفتهم عند la Maison du Monde، بزاف les magasins الكبار، ولكن ça coûte très très cher. Voilà شوفوا كيفاش جاو شابين بزاف البنات. وهنايا شعلتهم باش تشوفوهم اكثر. Bon هنايا c'est انا j'ai filmé في la journée، du coup ما نشوفوش مليح. لو كان في الليل بالك نشوفو احسن، ولكن ça reste شوفوا شحال شابين والله. غي franchement 6.95 كيما قلت لكم باطل. مع اللي قلت لكم كاينين des miroirs هكذا sur le côté، يعني كي تشوفي تحسبي كاين plusieurs bougies، هما كاين غير ثلاثة. والله top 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 ما شاء الله البنات. اللي عجبها الموديل تروح vite fait بالك تلقاه في الاكسيون اللي يكون حداها. Voilà البنات. Voilà وهادو les affaires تاع la petite هي اللي اختارتهم. اختارت هاد la bougie pour sa chambre، c'est une bougie parfumée كيما راكم تشوفوا. Le pot il est en verre و le prix تاعها c'est 99 centimes. Franchement والريحه تاعها ولا اروع. هي هادو نور اللي اختارتهم، يعني هي عندها l'argent de poche، عندها 5 euros à peu près par semaine، وهذيك 5 اورو هي اللي تختار واش تحب تشري بها في السيمانة. كيما هاد la semaine استعملت هادي 5 اورو في هاد الصويلحات. اختارت هاد ال set de bracelets، شوفوا شحال شباب، la couleur تهبل ما شاء الله. فيها ثلاثة تاع les bracelets والثمن 1.59. Voilà كيما قلت لكم l'argent de poche عندها 5 euros par semaine، 5 euros ou bien تشريها حلوة ولا تشريها هكا صويلحات ولا تاكلها ساندويتش ولا تروح الماكدو ولا تدبر راسها بهذيك 5 euros par semaine، c'est son argent. وهنايا اختارت هادو les élastiques، كانوا خاصينها des élastiques. كاين هادو الكبار يديروا 1.59 non pardon، هادو الالاستيك الكبار يديروا les deux يديروا 99 سنتيم البنات. ودات هاد ال cahier باش دير les devoirs تاعها. Voilà، ودينا هاد ال LED اللي فيه 5 متر اللي الثمن تاعه 23.95. هو الحق la petite ça fait longtemps هي تقول لي maman ديري لي les LED dans la chambre، وانا ما نحبش، j'aime pas هكا يكونوا شي صوالح شويه، ولكن اليوم ساعفتها وشريتها لها. Du coup غادي كي نركبوه ان شاء الله نوري لكم كيفاش غادي يجي. Voilà، وهنايا عندنا الصوالح اللي شريتهم pour ال ménage. هنا les sacs de poubelle عزكم الله اللي يديروا 99 سنتيم. وهنايا هاد le chiffon microfibre اللي فيه 50 على 60 اللي يدير 99 سنتيم، وننصحكم به parce que يمسح ولا اروع البنات، يمسح علامه البنات. سمحوا لي على la voix راهي شويه هاربه. هنايا le liquide vaisselle اللي top هذا البنات بالبيكربونات، يعني انايا نستعملها مع ال vinaigre ونقضي به كلش، نمسح به البيبان حاشاكم، نسيق به كلشي نديره، والثمن تاعه 1.39. وهنايا ديت هادو les galettes de riz اللي فيهم les graines de lin، يعني زريعه الكتان، اللي الثمن تاعهم 89 سنتيم الوحده. انا ديت زوج كيما شفتوا في الفيديو اللي فات، نستعملهم pour le petit déjeuner، يعني pour moi ندير فيهم le beurre de cacahuète avec un peu de banane، ولا pour la petite ندير لها le chocolat او ندير لها des fruits هكذا من الفوق. Voilà، كيما قلت لكم الثمن 89 سنتيم. وديت هذا l'huile d'olive، franchement هذا l'huile d'olive c'est la première fois نديه، اللي فيه 250 ملي، الثمن تاع 1.89، يعني c'est pas cher du tout، ماشي غالي pour 250 ملي. Bon غادي نسييه وان شاء الله نعطيكم رايي فيه. اللي سياوه déjà خلوا لي الراي تاعكم في les commentaires من فضلكم. Voilà، وديت هاد le crayon avec taille de crayon فيه pour les sourcils البنات، اللي الثمن تاعه 89 سنتيم. يعني هاد le taille هاد le crayon تاني c'est la première fois نديه، je vais essayer ونقول لكم. Voilà البنات، هذه هي الفيديو تاعنا تاع اليوم، نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم. الى عجبكم هذا النوع من الفيديوهات ديروا لنا like هكذا باش نعرفوا باللي يهمكم هذا le genre، ونحط لكم plus de vidéos ان شاء الله. Voilà البنات، نخليكم maintenant، je vous embrasse très très fort، ونقول لكم على prochaine vidéo ان شاء الله. دمتم في رعاية الله ومع السلامة حبيباتي.